شوفوا هذا الجسر، هذا الجسر معلق بالهواء ويربط بين جبلين، يربط بين جبلين. هذا الجسر مكتوب عليه انه ممنوع خض الجسر، والجسر يتحمل فقط 100 شخص، يعني اكثر شيء 100 شخص. وشوف الطبيعة الجميلة، الطبيعة شلون جميلة. طبعا جوانا نقدر كل شيء نشوف، شوفوا. وحاليا جاي تمطر، اذا جاي تشوفونه بالتصوير واضح، حاليا جاي تمطر.